مرحبا بك. الله يسلمك. واجب علينا كامل كي هذا كي انت كي هذه كي هذه كي هذه واقفة على هذا الشيء وخلات الدراري وخلات كلش وجات وقفت. دابا انا تاني نخلي الدراري ونجي ندير صوتي parce que يوم القيامة نتحاسبوا على الصوت هذايا.